السلام عليكم ورحمة الله. بدون مقدمات غندخل في الموضوع نيشان. عندي واحد السؤال لهشام ايت منا والجمهور ديال الوداد، اشنو كتسناو من هذاك المدرب؟ اشنو كتسناو من موكوينا؟ واش كتسناو من البطولة؟ واش كتسناو من الكاس؟ هذاك راه ما يجيب لكم حتى كاس ديال اتاي. ها كاس العرش مشى، البطولة ها هي قريبه تمشي، عصبه الابطال ما كايناش، فكاس العالم الاندية تلاقى مع فراقي واعرين ما غيدير معاهم حتى حاجة. مدرب محدود بكل ما تحمل الكلمة من معنى، هذاك مدرب هاوي ما عنده ما يدير في الوداد. بقات في التفلسيف والزواق، حقا جيبوا لي parasol، حقا جيبوا لي نضاضر باش الدراري كيترينيو، وفي الاخر شاداك فاس عطيك 4 وطحنا شكاية المغرب التطواني اول البارح وقساتك من كاس العرش. شنو كتسناو منه؟ جيب لعابه من المكسيك، جيب لعابه من البرازيل، بلا فايده. عنده اغلى ميركاتو كنظن واقيلا في التاريخ ديال الوداد، ما كاينينش شي لعابه غاليين في البطولة ولا في التاريخ ديال الوداد بحال اللي عنده دابا، بلا فايده. هو دابا كلشي مشى ليه، بقى ليا البطولة، وفي الاخر دابا ولا كيقول لهم جريو عليا، ولا جراو عليه راه تقريبا غادي يعطيو شي مليار سنتيم. راه كما قلت لكم شحال هادي الوداد راه خص يكونوا فيها اللعابه ولاد الفرقة، وخص يكون على الاقل مساعد واحد ولد الفرقة، بحال صابير، بحال بن عبيشه، بحال الداودي، بحال ابرامي، دراري كبروا في الفراش ديال الوداد. انا فين نقول لكم، ها هو دابا قريب غادي يمشي في حاله وغادي يجيبوا واحد ولد الفرقة غادي يشد الفرقة واحد الايامات. ومع حنا فينا قوة الفهامه، هذاك المدرب هذاك المساعد اللي غادي نجيبو غادي يمشي مع الوداد مزيان، ولكن حنا مع فينا قوة الفهامات غادي نحيدوه وغنجيبو مدرب اخر عاوتاني بالزباله ديال الفلوس وما غيدير معنا حتى حاجة. هادشي اللي قلت لكم دابا راه ماشي كينطبق على الوداد، راه كينطبق على الوداد وكينطبق حتى على الرجاء. الرجاء شحال هادي ما شفناش فيها شي مدرب ولد الفرقة، بحال ابو شروان، بحال السلامي، بحال السفري، بحال القرقوري. ما عرفتش انا علاش هاد المدربين ولاد الفرقة ما كيعطيهمش فرصة. ديما حنا كنبقاو نحاشيو البراني وكنعطيوه الزبالة ديال الفلوس، وفي الاخر كيجي ما كيدير لنا والو. الكره راه مابقاتش في كازا، راه واحد شوية غتنقارض. راه في ال Champions League الافريقية الا ما كانش الرجاء وما كانش الوداد راه ما كاين حتى حاجة، راه غير الرجاء والوداد بوحدهم راه عندهم 6 ديال العصبات الابطال. مع احتراماتي لباقي الفرق الاخرى بحال الفتح، بحال الجيش، بحال الماس، بحال تطوان، ولكن راه ما كانش الوداد والرجاء في عصبات الابطال راه ما كاين حتى حاجة. وها هو دابا الديربي هو قريب ما بقى لي والو، وهي دابا كاينه المقاطعة، يطراس ديال الوداد وديال الرجاء ما غيمشي فيهم حتى واحد على قبل هاد الصداع هذا.